أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوه. شكرا لكم على اختيار قناة الحوار التونسي. موعد جديد مع اي تيك نحكي فيه كالعادة التكنولوجيا. تحياتي لكم الناس الكل. شنو اللي يتحرك في اخبار التكنولوجيا؟ تك نيوز. فيجوال ستوديو هي سويت نتاع اللوجيسيال نتاع ديفلوبمون تابعه لشركه مايكروسوفت. اون سويت يستعملوها برشا لي ديفلوبور، خاصه اللي يستعملوا التكنولوجيات نتاع لا فيرم دو ريدموند. اخر فيرسيون من فيجوال ستوديو كانت محور اون سيسيون خاصه تعملت نهار السبت 22 جوان في مقر اورانج ديفلوبر سنتر. اون سيسيون قاموا بتاثيثها دي سبيسياليست في تكنولوجيا مايكروسوفت كلهم توانسه، ومنهم ايضا دي اكسبير دوليين في تكنولوجيا مايكروسوفت كيف حميد اللي جات خصيصة من كندا. L'événement donc اليوم ça concerne en fait lancement بتاع Visual Studio صار في 18 دولة. حبيت اني donc نعمل لانسمون هوني في تونس vu que انا تونيزيان. Donc جيت donc je fais les vacances et j'en ai profité باش au moins je partage l'expertise نتاعي. Donc je suis conférencière internationale donc les États-Unis, Amérique et tout. Donc c'est la première conférence في تونس Inch'Allah, pas la dernière. Donc il y aura beaucoup de conférences Inch'Allah. Bon فرحانة خاطر j'ai eu beaucoup de monde. اليوم احنا لنا في الاو دي سي اورانج ديفلوبر سنتر باش نعرفوا باللانسمون نتاع فيجوال ستوديو 2019 ونحكيو على لي زابليكاسيون نتاع فيجوال ستوديو 2019 في الذكاء الاصطناعي. انا حكيت على الذكاء الاصطناعي، عرفت شنو هو الذكاء الاصطناعي، كيفاش نجموا نستعملوه في شركاتنا اليوم، كيفاش نجموا نستعملوا التكنولوجيا تاع مايكروسوفت في الميليو بروفيسيونيل وفي الميليو دي ستوديون اكاديميك. اليوم جينا لورانج ديفلوبر سنتر، عملنا سيسيون دو فورماسيون وان بتي ديمو على البايب لاين ازور كيف لامبليمونتاسيون نتاعو، كونتينيو انتجراسيون كونتينيو وديبلويمون كونتينيو. عملنا ديمو صغير ووركشوب صغيره. لا كوميونيتي نتاع لي ديفلوبور اللي نجح اورانج ديفلوبر سنتر انه يكونها على امتداد السنوات اللي فاتت ثريه جدا وناشطه بقوه في مجالاتها المختلفه. اون كوميونيتي نتاع دي زيتيديون، دي انجينيور، دي ستارت ابور اللي ما تفلتش الفرصه باش تحضر في المواعيد نتاع اورانج ديفلوبر سنتر. Je représente l'équipe des étudiants partenaires à Microsoft. اليوم في Visual Studio Launch, c'est un événement mondial pour le lancement des Visual Studio اللي هو c'est un produit Microsoft. حكينا على features نتاع Microsoft Visual Studio وحكينا على Azure DevOps اللي هو يعطي للبروغرامور ولا للديفلوبور ليدي دو زابوتي من الفانكشن سبيسيفيكيشن اللي هو معناها ليدي جينيرال حتى يمشي للبرودوي فينال اللي باش ياخذوا لوتيليزاتور. Ça a été une formation adorable مع les MVP اللي هما ce sont les partenaires officiels ou plutôt les MVP Microsoft في العالم، حميدة وأنور وبريزونتاسيون Azure DevOps مع حسام دبيرة. اليوم جيت في ليفينمون هوستد من عند MSP واورانج ديفلوبر سنتر. نشوف اللي ليفينمون هذا اللي هو يحكي على اللانش نتاع فيجوال ستوديو 2019 حكاو فيه جماعة مايكروسوفت وحكى فيه حسام دبيرة على Azure DevOps. دونك نشوفوا لي زوتي اليوم انتريسونت على الاخر للديفلوبور اليوم. دونك نشجع اي واحد اي ديفلوبور ولا اي واحد اي تي غاديكا. دونك اليوم فما دي تكنو جدد حبطوا في المارشي ومزيانين على الاخر ويعاونوا على الاخر في الخدمه وفي الخدمه نتاعكم حتى بروفيسيونيلمون. انا اليوم جيت ليفينمون هذا فرحان على الاخر. دونك اكتشفت برشا حاجات، فما دي زوتي نخدم فيهم زاده في 5 بوينتس. دونك جيت نعمل في بارتاج دو كونيسونس. الصيف بدا مع اورانج ديفلوبر سنتر، الريتم باش يقوى اكثر واكثر. في قلب اورانج ديجيتال سنتر في اللاك، اورانج ديفلوبر سنتر يمثل مكان مهم، خليه متاع نحل لبرشا برامج الاورانج تونس في الصيف، ابرزهم اورانج سامر تشالنج. اورانج ديفلوبر سنتر يستحق عن جداره لقب ليكول دو كود في اورانج ديجيتال سنتر.
الجمعة 21 جوان في المقر متاعها جوميا عملت une conférence de presse ندوة صحفية بحضور جيريمي أوداغا الكوفونداتور متاع جوميا. جيريمي أوداغا اللي كان متواجد في بلادنا الجمعة اللي فاتت للحضور في منتدى الاستثمار في تونس. On a toujours eu une croissance très rapide ici en Tunisie, c'est un de nos pays qui croît le plus vite depuis quelques années déjà, à la fois parce qu'on a des vendeurs et des marques qui sont motivés et intéressés à se lancer dans le e-commerce. Et puis aussi parce qu'on a une classe moyenne, des clients qui sont prêts à consommer en ligne. Nous, notre objectif, c'est vraiment de leur permettre de gagner du temps et gagner de l'argent en utilisant l'application de Jumia. Par exemple, la semaine prochaine, il y aura l'anniversaire de Jumia où tous les clients tunisiens pourront avoir accès à des centaines de deals. Donc ça, c'est vraiment ce qu'on fait ici en Tunisie. C'est un marché qui a toujours été très dynamique pour nous, à la fois à Tunis, mais aussi dans la Tunisie intérieure, où on fait énormément de nos commandes un peu partout dans le pays. Donc vraiment, ça a toujours été une success story. Au-delà de ça, la Tunisie, pour nous, c'est aussi une pépinière, un laboratoire. On a beaucoup de nos employés qui ont commencé en Tunisie, qui maintenant sont allés partis travailler dans d'autres pays de Jumia, un peu partout dans l'Afrique, et pour apporter leur expertise et leurs compétences. On a aussi des activités qu'on vient faire en Tunisie parce qu'on y trouve le professionnalisme. Par exemple, certaines de nos pubs télé pour d'autres pays africains sont réalisées ici en Tunisie par des sociétés tunisiennes pour d'autres pays africains. Donc vraiment pour nous, au-delà du marché intérieur tunisien qui est très dynamique, c'est aussi pour nous la Tunisie l'opportunité d'apporter de la valeur ajoutée à l'ensemble du groupe Jumia dans toute l'Afrique. في خبر واحد آخر متعلق بجوميا تم الإعلان الأسبوع الفارط على بيع جوميا هاوس في كل من تونس الجزائر والمغرب للبلاتفورم المغربية مبوب. الهواوي Y5 2019 هو التليفون الجديد اللي اطلقته هواوي في تونس الاسبوع الفارط. لونتري دو جام نتاع الجام Y يخرج بفيرسيون مختلفه واقوى من الفيرسيون تاع 2018. يعتمد على ديزاين قريب ياسر من Y6 2019. بالنسبه للظهر لو Y5 2019 يجيب ان اكران HD+ 5.7 pouces 19 neuvième. يخدم بالاندرويد 9 avec une surcouche EMUI 9. في un processeur quad-core cadencé à 2 GHz, 2 GB de RAM, 32 GB de stockage مع port micro SD l'extension نتاع stockage. مصورة 13 ميجا بكسل f1.8 مع فلاش ليد في الظهر ومصورة قدامية 5 ميجا بكسل مع reconnaissance faciale وباتري 3020 ملي أمبير. لا جام Y بالنسبة لهواوي في تونس باش يتزاد لها تليفون مهم الأسبوع القادم لو Y9 برايم 2019 أول تليفون بكاميرا بوب اب مع عند شركة هواوي. التليفون هذا يعتمد على ان اكران 6.5 بوس ان اكران بانوراميك. شمعتها بانوراميك يعني ما فيش حتى بقعة متاع الكاميرا سيلفي. ان اكران فول HD+. لو Y9 برايم 2019 يخدم ببروسيسور كيرين 710F اوكتا كور 4 جيجا دو رام و 128 جيجا دو ستوكاج مع بور ميكرو SD. 3 مصورات في الظهر 16 ميجا بكسل f1.8 8 ميجا بكسل الترا وايد و 2 ميجا بكسل لوفرتور نتاعها f2.4. المصورة القدامية هي مصورة بوب اب تجربة جديدة مع شركة هواوي. مصورة تجي على الجهة اليسار الريزولوسيون نتاعها 16 ميجا بكسل. التليفون هذا يخدم بباتري 4000 ملي أمبير ويجيب ألوانه بديزاين مختلف بارابور لا جام Y في 2019 وفي 2018. ما يداش نظرة جديدة بالنسبة للألوان والريبارتيسيون تاع الألوان بالنسبة لتليفونات هواوي في المستقبل. ايتيك خدت للاخر نتاعها. شكرا لكم، نتقابلوا معكم ان شاء الله نهار السبت مع حلقة جديدة واخبار تكنولوجية جديدة. في الامان. عسلامة. في الفيديو هذه باش نعرفوا كيفاش نجموا نتمتعوا بالبروغرام سيني داي اورانج في لي سينما باتي كل نهار خميس. باش تتمتع بالبروغرام سيني داي لازمك تكون ابوني موبيل اورانج. أول حاجة تعملها ادخل على الابليكاسيون ماي اورانج روبريك بون بلان واطلب الكود سيني داي متاعك بلاش. يجيك SMS فيه الكود سيني داي على تليفونك. كي تمشي للسينما باتي في تونس سيتي باش تشري تذكرة وريهم الكود سيني داي متاعك في الكيسة. هكا بالكود سيني داي تاخد تذكرة ثانية هدية صالحة نهار الخميس، يعني تتمتع بزوز تساكر سينما بسوم تذكرة واحدة. مع اورانج سيني داي السينما أحلى وانتي معايا. Orange.
أوروج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوا.